انا الطفل الطفل اسمع. It's not a video. خلي واحد، خلي. It's a live. Live. انا مالي مباشر. بقول لك عادي عادي. انا يا انا حبيبي. influencer، اعرف فرق بين فيديو وال live. يا عمري يا عمري، انا وقت كنت قاعد، بس ثواني بس ثواني بس ثواني شوي، انا وقت كنت قاعد بس انا مسؤول على هذا. بس شيل رئيس الضوء من الجمعيه. بس بس انت رئيس الجمعيه واخونا رئيس الجمعيه، مين فيكم رئيس الجمعيه؟ انا، هذا نائب. في اثنين جمعيات. تمام تمام حبيبي، بس لحلك بس لحلك. أو اسم الكريم؟ معاذ. معاذ تيم، تيم اليوسف، حبيبي يا اخوي، ممكن بس اتكلم معك دقيقه؟ مرحبا. لا لا بس دقيقه، عم بحكي معه يا نزار، انا انت كمان تنط لي. مرحبا. بلاتي بلاتي نهضر معاك. فهمت كان الاشكال ما تيكان كيصورني الفيديو ديالو بوليسي غير ديال الضرائب. انا دابا المشكل ديالي، انا المشكل ديالي ما يصوروش الدراري الصغار والعيالات. معك معك انا. هذا هو عشان المشكل. ممكن تحكي معي، انا سيبك من مرحبا. الشباب الباقي. اخوك فلسطيني من مرحبا. السويد. شرف. هذول الشباب عرفت كيف، سوريين كمان معنا من السويد، بس انت ليك شايف كيف السوري هيك شوي حمل. اخوي عم بحكي معك، بس عم بحكي معه اخوي، عم بحكي بس معه. خلص. خلص تمام. عرفت كيف؟ هدول اخوي عشان عندهم صفحات، عرفت كيف، على التيك توك. عرفت كيف، على التيك توك بيعملوا live. انا ما عرفت كيف معك هم، عشان هيك قلت لك ما تحكي معهم، هدول حيزيدوا الامور تعقيد. عرفت كيف، يقعد يقول لك لا فيديو تعرف هو هذه live. مشكله. عرفت كيف؟ انا معك، عرفت كيف؟ فهم عرفت كيف، يعني من هذا، يعني هو مش بسوء نيه، لكن هي بنيه عرفت كيف صافي، عشان هم بيفتحوا live. لا لا، هذا هو الطفل اللي صور معاه. عرفت كيف؟ اللي صور معاه. ما ده هذه عرفت كيف يمسحها. انا عرفت كيف، انا يعني انا اللي لا. تكفلت فيهم اجيبهم بخليه اسمع. يمسحها طول. مش مشكله يمسحها. نعم. مباشر. نعم. هناك عدد من المشاهدات. يعني الفيديو تسجل، تمسح وما تمسح، ما هي يعني توثق. هاي كمان حتسكر له صفحته هو. انا فاهم عليك، فاهم استيائك اخي، لكن لو كان انا عرفت كيف اللي عم بصور، والله حقول لك انا يعني امسحها بوجهي، وانا تعرف أنا هذه عرفت مشكلة. غلطان. انا عارف حيت انت عرفت ما المشكلة. ترضى غريب يجي يصور عائلتك، يصور أكيد. اطفال. والله في اشكاليه او ما يعني المشكله نعم. ما يصور مع الاطفال من عيني هاي قبل عيني هاي، واذا انت لقيت تصور مع اطفال حاسبني انا، حاسب لانه أخوك تيم لأن اليوسف. انا صورت مع story، بضحك معاه، ما بيعرف انه يصور. بضحك معاه، قلت له مرحبا. كنت قاعد اشوفه يصور مع الطفل الصغير. انا عرفت كيف، انا فاهم، عرفت كيف وجهة نظرك، عرفت كيف انه هو غلط، بس هو صدقني عن حسن نية مش عن اي شيء، لكن عشان هيك انا المهم يوقف تصوير الاطفال والعائله. 100%. انا ما عم صوره، لا live ولا شيء. اوريك الفيديو، بس أنا شو اوريك بصور؟ الفيديو. بس لاعطيك انا تمويه، شو اعطيه؟ اعطيه هاي، هو قال لي بدي اتصور، حطيته هاي. لا طفل يعطيك لك بس يعطيك دقيقة. ال OK لك بس مو دقيقة. محسوب لانه يا طفل حبيبي، يا مو حبيبي. بالغ. لك خليني خلص اكمل لك، انحلت. لك خليني اكمل لك. ليه كمان؟ انا حاطه هون معه وانا ماسكه بايدي. بس هو ما في شيء اسمه تسجيل، لا live ولا شيء، عم الله نحكي. يهديك، الله لك عم يهديك. مصورين الشاشه. ما هذا العبث. عم بتخرب اللي انا صلح يا نزار. مع اي واحد. يا نزار. صورنا ال live. بالغلط انا انت شاهد ممكن live نسيت كم ساعه صار. كان معي كان معي الشوفير وقال لي لهجته الرباط، وحكى معي تليفون لإلي وصار يبهدل فيني هذا انا راح الإنسان وهيك. انا اعطيت رقمه للشرطي، اخذ رقمه الشرطي وإله شاف الشرطي هو فاتح. في واحد شافه الشرطي اسمه احمد مصطفى. كمان الشرطي اجى دقق عليه، قال انا نستناكم وسنقتلكم، ابصر شو صار يقرا الشرطي كلامه مو انا. ما زي ما كان كله كتب. ايه المغرب، ايه اضمن لك بلد امان 1,000,000%، ماشي. لا انا شفت كثير الناس كثير طيبه، كثير طيبه اللي شفناها. والله راه اضمن لك. ما رحنا جدا. روح العيون، روح الداخله، روح لطنجه، روح انت اي شخص راح. اول مره اجي والله انا لهون بحياتي ما اجيت، الله يسعدك. نقطه واحده تعرف. نعم. يمكن لك تصور مع رجل، انا راح اقول لك كيف الانسان يعاني لانه هناك زلزال، الحمد لله هناك، تفهم؟ تصور مع فتاة. اذا صار في اي لحظه هذه هي المشكلة. طرفنا. طب شيخ، ولكن هذا ال live متنقل من هون لهونيك. لا لا لحظه لحظه، هون الشاب هونيك اللي هو يسكره. خفت الله نضربوه ولا شي حاجه، وحق لا اله الا الله. يا ربي يحضروا السلطات قبل ما نضربوه. سكر كله، سكر كله، سكر شباب. يسكر ال live. السلام. سلام. طلبت منه يسكر live. يسكر live. شو السبب؟ تسكر live؟ شو السبب؟ انا مسؤول على هذا، على المخيم. شكرا. هذا بدنا نسكر live يا شباب. جمعية. هذا هو جمال. جمال فلسطيني. هذا هو أنا يلي جمال. بحارب القضيه تبع اللي بيحرق القران يلي بالسويد اللي قلت لي بدي انتو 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 افراد من السويد. لستوا جمعية، لستوا عرفتي؟ Just مواطنين سويديين. مواطنين سويديين جايين نقدم مساعدة لاخواننا في المغرب. ولكن ممكن تقدم مساعدة، ليش الهرج، live، اطفال، صور Influencer. عشان influencer مؤثر. انا لاحظت يصور اطفال. مين؟ عندي فيديو يصور اطفال. ايه ايه، لا نحن قاعدين قاعدين هو Live. مو live. اسمع، عندي دليل. تمام، okay. صورتك تصور مع طفل صغير. يعني انت اللي عملت المشكلة. انت اللي عملت المشكلة. شو المشكلة؟ المشكلة هي تصور مع لا لا، هلا هو تشوف. طيب، كنا قاعدين. مسحنا كل التصوير مع الطفل، مسحنا التصوير مع كيف يعني زعما عملت مشكلة؟ نعم. لا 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 شو زعما؟ لا لا لا. عم بقول عرفتي انه انت اللي درت مشكلة. يعني انت عم تقول صورت الاطفال. امسح الفيديو تصورت فيه مع ما صور، الطفل ما يعني. مش موجود. هيك عم بقول.